الظروف الميدانية والأمنية المعقدة جراء استمرار العدوان المتواصل على قطاع غزة لم تمنع هؤلاء الشبان من تقديم المساعدة للأطفال المصابين، فهم يحاولون على قدر استطاعتهم إدخال الفرحة والسرور عليهم. أردنا توزيع جهاز آيباد على بعض الأطفال كي يخف عليهم بعض الآلام بتبرع ومشاركة كريمة من التجمع المشكلين الدوليين في الخارج. أردنا بها تخفيف بعض الآلام على الأطفال مما أصابهم من حرب غزة. هناك بعض الأطفال في مستشفى الشفاء أثناء زيارتهم سابقا طلبوا مني يعني لفظا جهاز الآيباد، وكانت تلبية للطفلة ريماس خليفة بالتحديد. مهمة تبدو غير سهلة في ظل نزيف الدم السائل في كل حي وزقاق ومدينة في غزة، لكنهم يواصلون تقديم ألعابهم وهداياهم للأطفال علها تكون تعويضا عن حالة الحرمان التي يعانون منها. طالعين يعني في دور يعني نخلي الأطفال ينسوا الحرب وينسوا اللي فات، يعني كيف بدنا نقول لك إياها، يعني نخلي البسمة على وجوههم. وفرقة الحياة الفنية جينا اليوم على الشفا حتى نخلي الأطفال ينسوا الحرب وينسوا الألم. رسالتنا أنه يكونوا الأطفال فرحانين مبسوطين، يعني البسمة على وجوههم، ما يكونوا زعلانين عشان الحرب. طفل رؤية الدمية والمهرج يعني برسم البسمة بفرح بتقاسى، بس بيستحيل ان نقدر نسيه الشكل الكبير اللي شافه. يعني نعمل اشي بسيط، يعني الانسان بيقول لك اللي علينا بنعمله، وان شاء الله الطفل انه يكون متحمل وصابر زي الرجال، ونقدر ننسى الحرب واشكالها ودمارها اللي عليها غزة. الأطفال الذين يرقدون على أسرة الوجع والألم جراء الاستهداف المباشر من الاحتلال هم بحاجة ماسة لكل جهد حتى ولو كان متواضعا. اللهم بيرفع من معنويات الأطفال هيك وكويس عشان إنه يحسوا حالهم إنه الأطفال عايشين زي أطفال بقية العالم، لأنه إحنا أطفالنا وعيوا على حرب، والحرب هذه كلها لا هي على قسام ولا هي على تنظيمات، الحرب كلها هذه على أطفال. العدو إذا بده يحارب فهناك الساحة لبقية التنظيمات، ليس على الأطفال. عندنا المجاهدين بحاربوش أطفالهم، ما بيرموا صواريخ على أطفالهم ولا بخشوا على أطفالهم، بحاربوهم على الحدود. وزي ما بحاربوهم الأجهزة تبعونا على الحدود، هم يحاربوهم، بلاش يرموا على الأطفال تبعونا. إذا بالأطفال هم نايمين، هم الأطفال تبعونا لا بحاربوا، أطفال بريئين هدول. والحمد لله انهم يعني رفعوا شويه من معنويتهم. نتمنى السلامه العاجله لاطفالنا، يعني بنتنا جبناها بين الحياه والموت، كانت خطيره جدا. يعني هي اللي كنت بتنبسطش الا بارك الله فيهم جمعيه السلامه برضه لما بيجوا لها كانوا الايباد تبعهم ويحطوا لها لعبه البسه، صارت تتكلم عليها وتنعنش وتشرب كوز اللبن. احنا بدنا العاب، احنا بدنا ترفيه، احنا بدنا نعيش زي اطفال العالم. احنا مش احسن من اطفال العالم، لا بالعكس، ما رفع من معنوياتنا كثير. انبسطنا طبعا، يعني احنا كنا زعلانين، بعدين يعني لما شفنا خفنا انبسطنا، ولما كنا يعني احنا خايفين. لما شفنا الالعاب انبسطوا، وصارت يعني كانت اختي ما نطلبش شيء، لما هذا ادونا العاب صارت اختي تاكل وتطلب. على مقربة من قسم جراحة الأطفال وداخل أسوار مستشفى الشفاء أقيمت العشرات من الخيام المتواضعة التي تحوي عائلات هربت من جحيم الموت في حي الشجاعية وغيره من أحياء غزة الشرقية، أصبحوا يعيشون في ظل ظروف صعبة ومعقدة. جينا هنا يعني زي ما انت شايف كيف بننام كيف بنقعد، يعني الوضع صعب جدا، يعني مش عارفين كيف، يعني مش عارفين ايش بدنا نسوي. يعني هينا قاعدين، يعني شوف جنبي ما لحقناش، وعينا طلعنا من الدار شردين، بعدين جينا هنا تمينا هنا، ما نتمينا هنا زي ما انت شايف. يعني الواحد مش عارف ايش بده يسوي. الاطفال مرض، يعني جمع الاطفال وكثر الاطفال كلها يعني حيصير تنتشر الامر، يعني بتنتشر الامراض، تنتشر يعني امراض بصير يعني بكره حيصير كارثه. هنا هيك بنناشد كل الدول، بنناشد كل العالم، بنناشد كل العالم انه يعني يتفرجوا لهذا الوضع اللي احنا استقرينا فيه، اللي احنا صرنا فيه. وضعنا مش مستقر، وضعنا هيك صعب جدا، يعني
أطفالنا طلع كيف يعني أطفالنا مرضى. طب أنا عندي الصبي طول الليل ما نمش. وبالرغم من قلة الإمكانيات وسوء الحال إلا أن هناك الكثير من المبادرات الشبابية التي تواصل عملها من أجل مساعدة الأطفال على تجاوز المحنة التي يعيشونها ومحاولة نسيانهم مشاهد الدمار والخراب الذي لحق بهم وبعائلاتهم. جئنا هنا من أجل الأطفال الذين جاءوا من مخيم الشجاعية وجاءوا من أماكن أخرى. طبعا هؤلاء الأطفال رأوا ما لا تراه العين المجردة بالنسبة للأطفال أطفال العالم. جئنا لنرفه عنهم ونخفف عنهم ويلات الحروب. وطبعا الأطفال ترتسم لديهم صورة الحروب وتلتصق. نحن نسعى إلى محو هذه الصورة التي تلتصق وزرع البسمة على أفواههم من أجل التخفيف عليهم والنهوض بهذا المجتمع. بنعمل الحملات هذه لإظهار البسمة على وجوه الأطفال من التفريغ النفسي اللي هم فيه. عندهم عقد نفسية. يعني أنا وأنا قاعد بلعب مع الأطفال توي يعني في أطفال بشوفهم زي هيك بحس إنه من جواته تعبان، عينيه بدها تدمع. البسمة بميت العافية بتطلع على وجهه من اللعناء. الصاروخ ينزل عند الطفل يشوف أخوه شهيد، يشوف ابن أخته شهيد، يشوف عمته، يشوف خالته، يشوف البيت كله وقع. يعني هلقيتها احنا واحنا قاعدين بنلعب حاسين في الكبت اللي جوا الطفل. الطفل عنده عقده نفسيه. امراض الممرضين النفسيين كليتهم الدكاتره صعب انهم يخرجوا العقده النفسيه في اطفال غزه. اطفال غزه بيحتاجوا كل العالم انه يدعمهم، بيحتاج كل العالم انه يرسم البسمه على وجوههم. اطفال غزه يعني انت مثلا الطفل هذا يعني ايش ذنبه هيك يعني يتهجر من بيته يضله لاجئ في المستشفى، يضله موجود. احنا عملنا هذه المبادرات الشبابيه. كل الشباب بنسعى انه نفرغ التفريغ النفسي، ان نفرغ العقده النفسيه اللي عندهم تعبانين مش قادرين. بتحس انه الطفل محتاج حضن لامه. أطفال الشفاء كما يطلق عليهم باتوا يفترشون أرضها وسماءها. لكل واحد منهم قصة وحكاية مع العدوان، فجلهم فقدوا بيوتهم وأحباءهم بعد أن تعرضت بيوتهم للقصف والتدمير، فكان هذا المكان هو المفضل لديهم بحثا عن أمن مفقود. ساعة القصف عشوائي هربنا يعني من القصف واجينا بعدنا عن القصف في مستشفى الشفاء. فالقصف برضه لحقنا مستشفى الشفاء، ملناش مكان نقعد فيه. يعني سكن المستشفى الشفاء بنقصف، بدنا مكان زي العالم زي أطفال العالم، بدنا نلعب، بدنا راحة، بدنا نوم، بدنا ننظف، بدنا نتحمم، بدنا أكل، بدنا شرب، بدنا زي أطفال العالم. بدنا العالم يقف معنا العربي، بدنا المصريين. فيش حد واقف معنا احنا زي الحزنة، ولا أكل ولا شرب ولا لعب. خلونا زي أطفال العالم. نفسي يوقف القصف والأمن والأمان والهدنة التمامية اللي يعني خلص كل يحل من عنده ونعيش حياتنا نشوف مستقبلنا. نفسنا يعني نصير إيش مهندس أستاذ إيش مكان. بدنا نلعب بدنا نفرح. هلقيت ما لا شفنا الدار ايش رحت مفسخة ايدي منها واخويا هاي مفسخة ايده. يعني أعمارهم وأحلامهم الصغيرة لم تمنعهم من التعبير عنها كأي طفل أو رجل يأمل أن يعيش بوطن خال من الموت والدمار وملاحقة الطائرات الحربية لبراءة الطفولة في شوارع وبيوت غزة. الغالبية العظمى من سكان قطاع غزة هم من الأطفال، هم من دون 16 سنة. قطاع غزة كمجتمع مجتمع فتي، وبالتالي هم الأكثر عرضة لآلة القتل. كانوا ولا زالوا. أن نتحدث عن عدوانين سابقين الأطفال هم كانوا الضحايا الأساسيون، والآن يتكرر المشهد. نساء وأطفال هم أكثر الضحايا. عندما تقصف منازل على رؤوس ساكنيها بالضرورة أن من سوف يستشهد هم الأطفال والفئة الأضعف في المجتمع. أنا أعتقد أنه طالما لم يعد هناك شيء محصن في القطاع فإن الأطفال يدفعون ثمن هذا التدمير وآلة الحرب الإسرائيلية. وبالتالي هي جرائم حرب بامتياز تستوجب ملاحقة من يقوم بالأمر بتنفيذها ومن ينفذها. هي جرائم خطيرة، وأنا أعتقد أن ما هو قادم هو أسوأ. يعني هذه مهمة المجتمع كله. الأمم المتحدة تقول بأن حوالي 400 ألف طفل فلسطيني هم بحاجة إلى علاج نفسي،
وليس دعم نفسي. نحن نتحدث عن الأطفال، المجتمع كله فيما تعرض له من جرعة هائلة من الترهيب والعدوان والتقتيل، الكل يعيش حالة صدمة جراء ذلك، والأطفال هم الأكثر تعرض إلى ذلك. وبحسب المختصين فإن آثارا سلبية مدمرة سترافق هؤلاء الأطفال في حياتهم، فمشاهد القتل والدمار ستحرم عيونهم من النوم وأنفسهم من الهدوء والاستقرار لفترات طويلة. إبراهيم قنان، غزة.